مروان، في يطلب منك طلب؟ ايه اطلب. في مجال يكون معك 200 دولار لآخر الشهر؟ هالمعاش ما عم بكفيني ولا بأي شكل من الأشكال. والله يا ريت يا كريم يا ريت. امبارح رحت أنا ولوسي على مطعم وطاروا كل المصريات. أوف، كل مصرياتك؟ كل مصرياتي. قالت لي لوسي خدني على fancy restaurant، فقلت لها يلا منروح، ليش لا؟ معقول هيدي ال green salad حقها 37,000، الخسة كلها حقها 1500 ليرة، والملفوفة حقها 750، وكيلو البندورة ب2000 ليرة. كيف يعني هال green salad حقها 37,000؟ غريب. ما انت مش بس عم تدفع حق الاكل، عم تدفع حق القعدة كمان. انه معقول اكل على الواقف؟ لا لا، حلوة القعدة، القعدة حلوة. طب انا حاطلب ال green salad و grilled salmon. هات لنشوف. ال grilled salmon حلو على 64,000 ليرة، وال green salad 37,000، يعني شي 100,000 تقريبا. أنا كل اللي معي إياهم بيطلعوا حوالي 120,000. يا عين تبهدلنا. أنا لازم أطلب شي بأقل من 20,000 لنضل ضمن ال budget. يا عين يا عين، صار الواحد بده يحط budget لياكل بمطعم. مروان شو بيك؟ لا مشي مشي، عم فكر قديش حلوة القعدة، يعني كتير fancy هال restaurant كتير. يعني صرت فكر يا كريم انه البنوك صار لازم تعطي loans للاكل بالمطاعم، يعني بيروحوا الواحد على المطعم يدفع دفعة اولى وبعدين بقسط الباقي على البنك. يعني خلاصة انه ما معك تعطيني. يا ريت يا كريم. ولا شي ولا شي. ليك يعني لوسي ما خلصت كل صحنة، بتخيل انها تركت ربع السالمون تقريبا، فبركي اذا رجعت على المطعم وقلت لهم هالحكي برجعوا لك حق ربع سالمون، يعني بيطلعوا حوالي 20 دولار، بتمشي حالك فيهم.